حبست الأنفاس قبل انطلاق القرعة. 5 منتخبات عربية تطمح لتفادي المواجهات المباشرة، لكن لا مناص من أن يسفر السحب عن مواجهة عربية على الأقل. كريات القرعة لم تكن رحيمة بالمنتخب الجزائري متصدر التصنيف الإفريقي، فأوقعته في مجموعة حديدية تضم منتخبات مونديالية، أبرزها نيجيريا بطلة إفريقيا عام 2013، والكاميرون الذي يعد من أبرز المنتخبات الإفريقية، بالإضافة إلى منتخب زامبيا المتوج باللقب الإفريقي في نسخة 2012. مهمة صعبة تنتظر الجزائريين لتكرار سيناريو النسختين السابقتين. أما المنتخب التونسي فقد حالفه بعض الحظ عندما حل في المجموعة الأولى، حيث سيكون في مواجهة عربية مع منتخب ليبيا، وتضم المجموعة الأولى فضلا عن تونس وليبيا كلا من الكونغو الديمقراطية وغينيا. المنتخب المغربي الغائب عن المونديال منذ 98 وقع في المجموعة الثالثة إلى جانب منتخبات قوية أبرزها حامل اللقب الإفريقي كوت ديفوار، بالإضافة إلى منتخبي مالي والغابون. القرعة وضعت المنتخب المصري الغائب عن العرس العالمي منذ عام 90 في المجموعة الخامسة، حيث يواجه منتخبا قويا هو الآخر متمثلا في غانا، بالإضافة إلى منتخبي الكونغو وأوغندا. وضمت المجموعة الرابعة منتخبات السنغال وجنوب أفريقيا، بالإضافة إلى بوركينا فاسو والرأس الأخضر. القرعة جاءت نوعا ما قاسية على بعض المنتخبات وجاءت سهلة على منتخبات أخرى. المجموعة الأولى التي تضم المنتخب التونسي إضافة إلى ليبيا، الكونغو الديمقراطية وغينيا. المجموعة الثانية تضم زامبيا، الكاميرون، نيجيريا والجزائر. المجموعة الثالثة تضم الغابون، المغرب، ساحل العاج ومالي. المجموعة الرابعة تضم بوركينا فاسو، السنغال، جزر الرأس الأخضر وجنوب أفريقيا. والمجموعة الأخيرة تضم أوغندا، غانا، الكونغو والمنتخب المصري في هذه المجموعة. محمد، كما تحدثنا هي رحيمة على بعض المنتخبات كالمنتخب التونسي مثلا، صعب على منتخبات أخرى الجزائر والمغرب، خاصة أن نتحدث أنه فقط متصدر المجموعة هو من سيتأهل. بالتأكيد أعتقد المجموعات خصوصا مجموعة المنتخب الجزائري هي مجموعة الموت، بقية المجموعات متوازنة ومتقاربة إلى حد كبير. مهمة المنتخب التونسي البعض بيشوفها سهلة، لكن المنتخب التونسي دائما لديه صاحب فصول باردة في تصفيات كأس العالم، دائما بيخرج أمام المنتخبات اللي غير مصنفة. يمكن ده تكرر أكثر من مرة. بالنسبة للمنتخب الجزائري أعتقد أن المنتخب الجزائري منتخب قوي وقادر أن هو رغم صعوبة المجموعة يتأهل لنهاية كأس العالم. الكاميرون ونيجيريا وزامبيا فرق كبيرة لكن ليسوا بنفس القوة. شفنا حتى نيجيريا في مجموعة مصر قدر المنتخب المصري يتفوق عليها ويتصدر المجموعة ويتأهل للأدوار النهائية. لو تحدثنا عن المنتخب المصري عودة لمواجهة غانا مرة أخرى وسيناريو الستة يلقي بظلاله. في أيضا في مجموعة مصر المنتخب الكونغولي، أعتقد أن هو من المنتخبات اللي هتكون صعبة جدا وستحسم بشكل كبير الفريق المتأهل. بالنسبة لمنتخب المغرب في مجموعة الجابون المستضيفة لبطولة كأس أفريقيا 2017، أيضا مالي وكوت ديفوار من الفرق التي لا يستهان بها. أخيرا تونس فرصتها مع ليبيا وغينيا وجمهورية الكونغو تبدو هي الأسهل، لكن في النهاية نتمنى إن شاء الله نشوف أكثر من منتخب عربي ولا يتكرر سيناريو المونديال الأخير بوجود الجزائر فقط. نعم، سنتابع بشكل سريع ردود الأفعال تحديدا حول مجموعة المنتخب المصري. كابتن المنتخب المصري سابقا أحمد حسن يقول مجموعة مصر جيدة وقادرون على التأهل للمونديال بإذن الله. بشكل سريع كابتن محمد حمادي، أعطينا منتخب عربي تتوقع أن يتأهل. أتوقع أنا بالنسبة لمنتخب الجزائر أن يتأهل، لأنه بالفعل طفرة كبيرة في نوعية اللاعبين حتى لو هذه المجموعة صعبة. كفي أنه يعني طفرة استثنائية بالنسبة إلى نوعية اللاعبين بقيادة رياض محرز. الكاميرون لم تعد الكاميرون التي نعهدها، ونيجيريا لم تعد نيجيريا التي نعهدها. بالنسبة إلى منتخب مصر لا شك على أنه سيواجه منتخب قوي جدا غانا كما تفضل محمد 6-1 في التصفيات في 2014، حتى على الرغم من أن مصر فازت إيابا 2-1 ببيك فيه. المغرب مطلوب منه أن يثر أيضا أمام كوت ديفوار أو ساحل العاج، وبالتالي هل يفعلها؟ مهم. قد تكون تونس بالفعل للأمانة تونس ربما تكون مهمتها نسبيا الأسهل. إن شاء الله على كل أن نتابع منتخب عربي في المونديال. شكرا لك كابتن محمد حماد محل القناة. يعطيك العافية.